ويلكم باك تو ماي channel، وإذا انتوا جداد أهلا وسهلا فيكم. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لليوتيوب channel وتعملوا لايك للفيديوز عشان يوصلكم كل الفيديوهات وتستفيدوا أكتر. موضوعنا اليوم هو الميزان، والموضوع أكتر موضوع بنسأل عنه وبتخانق فيه مع زبايني. الميزان، وزني اليوم هيك ومبارح كان هيك وبعد بكرة هيك. فلازم أشرح لكم إيش معنات وزننا وكيف الفرق بين وزننا فعلا ووزن الدهون. في فرق كتير كبير بيناتنا، وليش لازم احنا نتوزن وامتى لازم نتوزن. الوزن الطبيعي لازم تفلكتويت، لازم يطلع ولازم ينزل. فانتوا اذا من الاشخاص اللي بتتوزنوا كل يوم، هذا الفيديو لإلكم عشان تعرفوا امتى لازم احنا نتوزن وشو بالضبط النتيجه اللي انتوا لازم تتوقعوها عشان ما يصير في عندكم لا احباط، وتعرفوا بالضبط الترند اللي لازم وزنكم يمشي عليه. هلا الوزن الطبيعي لازم يطلع وينزل لانه لوجيكلي منطقيا وعلميا اجسامنا لازم بتضلها تغير من وزنها لحد ما تثبت على وزن معين. فاللي بطلب منكم واللي بشرح لكم اياه بهذا الفيديو انكم انتم لازم تنتبهوا للترند، للباترن تبع نزول وزننا. يعني اليوم احنا مثلا 1/10، بدنا نشوف الفرق من 1/10 ل 1/11 كيف ممكن ينزل الوزن والباترن تبع نزول الوزن، لانه خلال الاسبوع ويوم بعد يوم اشي جدا طبيعي، ولازم تعرفوا هذا الموضوع انه الوزن لازم يطلع وينزل للاسباب اللي حشرح لكم اياها هلا. اول سبب من اسباب ليش الوزن فلاكتويت وبيطلع بينزل انه هو الملح. اذا احنا اكلنا اكل مالح اكثر من ما احنا تعودنا عليه، مثلا امبارح كانت وجبتي فيها مالح اكثر، او احنا اكلنا برا، والاكل برا طبعا لازم تعرفوا انه هو كثير فيه املاح كثير اكثر من الاكل ممكن احنا نحضره بالبيت. فاذا كان الاكل اكلته امبارح املح من العادي، انا راح احبس مي، يعني حملت وزن اكثر وليس حملت فات اكثر. وزني راح يختلف ثاني يوم الصبح بس اتوزن، لانه جسمي حبس مي، فالمي إلها وزن، فطلعت على الميزان فطلع الوزن أكثر. فهذا إشي كتير طبيعي ومنطقي. للأسف الناس تطلع على الميزان بتشوف حالها زاد وزنها، خرب الدايت، معناته أنا بدي أترك. لازم يكون شوي عندنا تفسير منطقي للإشي. وتاني إشي كتير مهم أنتم تفصلوا شعوركم عن فعلا إيش الأكشنز وإيش behavior وتصرفات لازم تكون تبعتكم. انا اذا حسيت حالي overwhelmed او زعلت انه شفت الرقم، ما بصير هذا يمنعني انه انا اكمل المشوار اللي لازم اكمله، ولازم اعرف من وين اجى زياده الوزن، لانه كل زياده فيه لها تفسير علمي ومنطقي. فاول شيء زياده الملح، اذا انا اكلت ملح اكثر قبل بيوم، ثاني يوم لازم اتوقع انه يكون زايد وزني مي وليس دهون. والعكس صحيح، اذا انا اكلت اكل مالح اقل قبل بيوم، جسمي حيخسر من المي فما رح يحبس مي اكثر، فوزن المي حيكون رايح، فعلى الميزان رح يكون وزني اقل. السبب الثاني ليش وزننا بيطلع وبنزل على الميزان كثير خلال الاسبوع اللي هم النشويات. النشويات اذا انا اكلت قبل بيوم نشويات اكثر من انا جسمي متعود عليه، نشويات زي الاسفنجه نشا لانها فبتحبس مي كثير، فلما اكل كاربس اكثر نشويات اكثر جسمي بحبس مي اكثر، فاجين وزني بحبس مي اكثر بوزن اكثر. بالضبط زي كأني انا ماسكه كاسه مي وموقفه على الميزان. طب هذه كاسه المي لها وزن، فبس وقف على الميزان رح توزن. هيك بالضبط ايش عم بيصير، بس انا اخذ ملح او اخذ نشويات. الملح او النشويات بيشتغلوا زي الاسفنجه، فبحبسوا مي بجسمي، لما يحبسوا مي بجسمي في لها وزن بس اوقف على الميزان. والعكس كمان صحيح، اذا اكلت نشويات اقل وانا وقفت على الميزان بعد بيوم، برضه الاسفنجه هذه ما كانت موجوده فحبت مي اقل، فحيكون وزني اقل. فهدول سببين، الملح والنشويات. وهذا من الاسباب الرئيسيه ليش الاشخاص اللي بيعملوا كيتو دايت بينزلوا كثير بسرعه، خصوصا اولها. الكيتو دايت مبني على فات كثير عالي وما في نشويات، فلما ما ياكلوا نشويات معناته هاي الاسفنجه مش موجوده بجسمهم، فبصير عندهم دروب كثير سريع بالوزن، وبحسوا حالهم مبسوطين، بينزلوا 5 6 اول 10 كيلو لانه تحبيس المي مش موجود. فهذا الفرق بالوزن اللي انتم دائما بتشوفوه للاشخاص اللي بيعملوا دايت عادي مش موجود بالكيتو، وهاي من الاسباب بينزل الوزن بسرعه بعدين بثبت شوي. ليش؟ لانه بطل في كميه مي جسمنا يحبسها بعد فتره من استمراريه الواحد لما يلتزم بالكيتو فتره كتير طويله، بطل في اصلا المي لسه يخسرها. فعشان هيك بعد ما ينزلوا كيتو كتير بسرعه ممكن يثبت الوزن، وهذا من الاسباب ليش الكيتو فعال اوليتها، وممكن بعد فتره يثبت الوزن لانه ما عم باكلوا نشويات نهائيا. ومجرد ما خسروا كل المي المحبسه بجسمهم، الاشخاص اللي بيلتزموا بالكيتو دايت ببلش جسمهم يخسر الفات الطبيعي. لازم نعرف كلياتنا انه الفات الطبيعي خسارته بمنع
جسمنا انه نخسر اكثر من نص كيلو لكيلو حد اقصى من الفات كل اسبوع، يعني هذا إشي علمي ومنطقي ومدروس. فالاشخاص اللي بتتوقع انها تنزل اكثر من هيك ما رح تنزل اكثر من هيك بغض النظر عن البرنامج اللي سوته. فاول نزول سريع بالوزن سواء كان كيتو دايت او اي دايت ثاني بيكون بسبب قله تحبيس المي، فبنخسر مي كثير بسرعه، وكل ما كان الدايت قليل النشويات بنخسر مي اسرع. بعدين بس تخلص كل المي اللي جسمنا ببلش جسمنا يخسر الفات بالريت الطبيعي لجسمنا وربنا خلقنا فيه. ما تنسوا تشتركوا بالميلينج ليست تبعتنا، حطوا ايميلكم باللينك اللي تحت علشان يوصلكم بونس تيبس ويوصلكم نصائح اكثر، ويوصلكم مرات دايتس كمان فري، وكثير من النصائح المتعدده رح تشوفوها توصل دائما على الايميل تبعكم. النقطة الثالثة من أسباب ليش وزننا بضله يطلع وينزل إنه إحنا بناكل متأخر. إذا أنا عادة بتعشى الساعة 8 ونص بالليل، امبارح تعشيت الساعة 11 بالليل، وتاني يوم الصبح توزنت زي ما بتوزن عادة، في عندي ساعات وقت أقل لجسمي يتخلص من الأكل الموجود بمعدتي والمي المحبسة. إحنا أجين لازم أتذكركم إنه إحنا وزننا مي وما وزننا فات، يعني الفرق هذا أنا بس زاد وزني كيلو أو 2 كيلو على الميزان هذا إشي طبيعي لأنه هذا مي وبعد يومين 3 بيرجع بنزل. فإذا إحنا أكلنا بأوقات مختلفة هذا الإشي الباترن برضو لازم تنتبهوا عليه. إذا أكلت بوقت مختلف عن ما تعودت دائما، زي امبارح بالليل أكلت متأخر أو شربت إشي متأخر بالليل، ثاني يوم الصبح صار عندي وقت أقل عشان جسمي يصرفه، فأكيد ثاني يوم الصبح يكون الوزن على الميزان مختلف. النقطة الرابعة اللي هي الرياضة. هلا الرياضة احنا بس نلعب ويت تريننج او اي نوع رياضة بس عندنا مسل بريك داون. لما يصير في عندنا المسل بريك داون بصير شيء اسمه نيوتريانت ابتيك او ووتر ابتيك، يعني عضلاتنا بس عشان تستفيد من الرياضة اللي احنا بنسويها لازم تتغذى، فبتاخذ من نيوترينتس موجودة بجسمنا وبتاخذ من المي موجودة بجسمنا، فعضلاتنا تنفش. ليش؟ انها عم تتغذى. طب انا لعبت رياضة وحملت وزن، حملت اثقال ووزنت على الميزان ثاني يوم او بنفس اليوم، لازم يكون في ديفرنس بالوزن لانه عضلاتي عم تتغذى. كانت اول شيء ساكته وقاعده، لعبتها انا رياضه صار في مسل بريك داون، صارت بدها تاكل، حبست مي، حبست نيوترينتس، فاكيد رح يزيد وزنها. وزن اجين مي وليس فات. بدنا دائما نميز انه المي وزنه كتير مختلف عن وزن الدهون، وبس أنا أطلع على الميزان لازم أكون مهيئة نفسيتي وعقلي إنه هذا الوزن الفرق فقط مي وليس دهون. الدهون لازم إحنا نشوف مثلا أمسك واحد الشهر زي ما حكينا لآخر الشهر لما أشوف الباترن كيف بنزول بغض النظر عن الفلكتويشن اللي عم بيصير خلال الأسبوع ويوم بيوم، إذا هو بنزول معناته هذا الإشي الصح، وما أضلني أنتبه فقط على الإشي اليومي أو الأسبوعي، لأنه هذا الرقم مش تقدمنا ولا النتائج الصح اللي إحنا عم نحصل عليها فقط محصورة بالوزن اللي ناخده يوميا أو أسبوعيا. التقدم اللي عم نسويه بجسمنا والنتيجة الفعالة اللي عم ناخدها it's a pattern خلال شهر كامل ومش خلال يوم ولا خلال يوم. النقطة الخامسة ليش الوزن بضله يزيد وينزل على الميزان، إذا أنا هداك اليوم كان عندي إمساك أو ما رحت على الحمام، لأنها كتلة وإلها وزن، فأكيد إذا أنا لساتني ما رحت وتخلصت من هاي الفضلات من جسمي أكيد على الوزن رح نلاقي فرق، وزن مي وليس وزن دهون. النقطة السادسة ليش الوزن بضله كتير يطلع وينزل، إذا أنا عم باخد أدوية معينة بدي إياكم دائما تشوفوا إيش اللي ترند اللي عم بيصير معاكم وتو إكزامن بالضبط وتدرسوا إيش عم بيصير تغيير الوزن تبعكم من كل النقاط اللي ذكرتها سابقا، ولسه رح أذكر كمان نقاط إيش أنتوا وين واقعين بواحد من هدول. إذا أنا عم باخد دواء مدر أو دواء معين ممكن يحبس لي ما بجسمي، طب هذا بيأثر كمان على الوزن اليومي، فما بدي كل مشاعركم تضلها تتغير وانتوا تستوب البلان اللي انتوا عم تعملوه بس لمجرد اشياء صغيره عم تدخل يوميا بحياتكم بدل ما تتفرجوا على الصوره الاكمل اللي راح توصلكم للنتائج اللي بدكم اياها اخر الشهر. النقطة السابعة من أسباب ليش الوزن بيطلع بينزل الدورة الشهرية ومونوبوز سن الأمل. لما تيجينا الدورة الشهرية كتير بيصير في عنا هرمونال فلكتويشن، بيصير عنا بالتغير من مستوى الهرمونات، وهذا بيؤدي لتخزين المي وليس تغيير الدهون بأجسامنا، ولا أنا ما نزلت خلال الأسبوع البعدي أو خلال الشهر. وبرضه ممكن كتير يصير عنا كريفينج وتصير نطلب أكل ونطلب سويتس أكتر، فهذه من الأسباب ليش ممكن يزيد الوزن أكتر. فأجين هذه بتصير بس أكل من يوم، وهذا من سبب تاني ليش إحنا we should examine the trend كل الباترن خلال كل الشهر، وما نركز فقط على هذا الأسبوع ممكن إحنا ناكل فيه زيادة أو هرموناتنا شوي تتغير ويصير فيه عنا تخزين وتحبيس من المي أكتر. النقطة الأخيرة ليش بيزيد وزننا وبطلع من الستريس is a coping mechanism. جسمنا بروح بفرز كورتيزول is a stress hormone، جسمنا بفرزه علشان يحافظ علينا. الستريس هو نفسه ما بيزيد الوزن، ايش بنسوي احنا in response للستريس هو اللي بيزيد وزننا. يعني if we are stress eating
عشان احنا كتير متوترين فرحنا اكلنا لانه احنا متوترين، وقتها بزيد وزن لانه اكلنا سعرات حراريه اكثر من جسمنا محتاج او اكثر من احنا حرقنا. ليش الستريس بيختلف من شخص لاخر؟ لانه كتير في ناس بس يكونوا متوترين او زعلانين بتسكر معدتهم، ببطلوا قادروا ياكلوا، وبيجوا بيحكوا لي انه انا بس اكون متوتره ومتوتر ببطل اكل من سد شهيتي. وفي اشخاص ثانيين العكس، فالستريس او الكورتيزول هو نفسه مش هو اللي بخلينا ناكل، كيف احنا بنتعامل مع الستريس هو اللي بيتحكم في اكلنا والكميات السعرات الحراريه اللي ممكن ندخلها. فلما يكون في عندنا any source of stress، حتى الرياضة is a source of stress، أي شيء إحنا ممكن نسويه على جسمنا out of the comfort zone، خارج نطاق الراحة تبعتنا، أكيد ممكن يشكل لنا جزء من التوتر. فكيف إحنا ممكن نتعامل مع هذا التوتر؟ محل إحنا عم ناكل كمية سعرات حرارية أكثر، دي دائما أنا برجع بذكركم فيه اللي هو الفرق بالسعرات الحرارية. شو ما كان عم بيصير من عوامل خارجية بأجسامنا أو بحياتنا، هذه شو كلها بتحتم عليها ايش السعرات اللي انا باكلها، الكالوريك ديفيسيت، ايش انا عم باكل فيرسس قديش عم بحرق. واذا كان في عندي توتر لازم نتعلم شوي هيك تو بريذ وتو ريلاكس علشان احنا نعرف كيف نتعامل مع التوتر وما يؤدي انه احنا ناكل ان ريسبونس للتوتر ويزيد من وزننا، واجين بيزيد وزننا مي وما بزيد من وزننا فات. فبعد ما حكيت لكم اهم الاسباب واكثر الاسباب، 90% من الاشخاص اللي بيزيد وزنها وبضلها توقف على الميزان وبتحكي زاد الوزن ونزل الوزن وليش نزل الوزن، هذه هي من اهم الاسباب ليش الوزن عم بيزيد، وهذه اسباب منطقيه. فبدي اياكم تتفرجوا على هاي الاشياء وتدرسوها before you jump into an emotional conclusion، قبل ما انتم تنطوا او تحكموا على راسكم وتوصلوا للنتيجه فقط من مشاعركم من عواطفكم. اعرفوا بالضبط شو عم بيصير معاكم ونوتس اكين الترند اللي عم بيصير معاكم، ونزول الوزن شهريا وليس فقط اسبوعيا، لانه مش هذا المنطقي واللي عم بيصير معاكم دائما. نمط نزول الوزن بيختلف من شخص لاخر، وهذا إشي كتير مهم تعرفوه عشان تعرفوا جسمكم كيف عم بيتعامل مع نزول الوزن خلال كل هذه الرحله. والاهم من هذا كله ما تقارنوا حالكم بحدا، كل جسم نزوله غير عن الثاني، والمهم انك تفهم وتفهمي جسمك انت كيف عمليه نزوله، لانه ما في اي مانع انه واحد ينزل وزنه اذا فعلا فكر بطريقه صح، وثانيا نعرف قديش كونسيستنت ولازم هذا الموضوع بده استمراريه لنوصل اللي بدنا اياه. ففي تقريبا 3 باترنز، 3 انماط ممكن تدرسوها على جسمكم وتعرفوا انتم ايش هو النمط، وهذا الشيء الطبيعي، يعني ما في حدا خارق ممكن يطلع برا هذا الاطار. والشيء بتشوفوه بالسوشيال ميديا وكل الدعايات هذه كلياتها ادعاءات غير منطقيه. 99% من الناس هيك لازم يكون نزول وزنهم، بنزل بثبت بيطلع برجع بنزل. فما تنغروا من وراء الادعاءات وكل هاي الدعايات اللي بيجوا بيحكوا لكم احنا بننزل بشهر 20 كيلو، يا ريت اهلا وسهلا وينكم تعالوا. ما في، هذا مش النورم وهذا مش الطبيعي وهذا مش هيك 99% من العالم. فعشان ما يصير في عندكم فرستريشن بليز شوفوا ايش هدول الباترنز. في كتير ناس بينزل وزنها وبثبت، بعدين بنزل بعدين بثبت، وهون منطقة الثبات ممكن تستمر يوم يومين 3 ممكن اسبوع او اسبوعين. هون اغلبية الناس بتوقف وبتيجي بتحكي الدايت مش شغال، مش ظابط معي، انا هوبلس كيس، هاي الدايتيشن مش شاطرة، او هذا البلان مش ظابط معي، وبوقفوا. هون بالضبط هذه النقطة اللي لازم تضلكم مستمرين، وما بصير تحكوا لحالكم it's not working، لأنه هذا إشي طبيعي. ثبت الوزن، ثبوت الوزن هو part من البروجرس، هو part من تقدمكم وتطوركم ولوصولكم للإشي اللي بدكم إياه. ثبات الوزن مش تأخر، وثبات الوزن مش معناته إنه it's not working. هون بالضبط you should keep going، ضلكم مستمرين بالموضوع. فهذا الترند بدكم تشوفوا. هلا انا من هذا الاجسام بنزل بعدين بثبت، بنزل بعدين بثبت. لما شفت حالي ثبتت don't jump into an emotional conclusion، ما تنطوا لموضوع فقط عاطفي، بعرف انه هذا الشيء طبيعي، just keep going وما تصيروا تفكروا باشياء سحريه. هذا الباترن الاول. الباترن الثاني اللي هو بنزل بعدين بثبت بعدين بطلع شوي بعدين بثبت بعدين بنزل بعدين بطلع، مش كونسيستنت، بس الباترن كله خلال الشهر بنزول، بس يوميا او اسبوعيا بتشوفوا نزل بعدين ثبت نتوف يمكن يومين 3 بعدين فجأة بطلع كيلو أو 2، بعدين برجع بنزل مرة واحدة. وهون نفس الشيء الناس بصير عندها فرستريشن، بصيروا بيجوا بيحكوا ليش طلع وزني مش ظابط، في إشي غلط بسويه، ولا أعطينا الحل السحري، شو أنا كمل كراش دايت، أو أعطيني الحبة السحرية، ولا أعطيني إشي أشربه عشان يزيد الحرق تبعي. هذا الحكي مش منطقي. لازم to trust the process وتثقوا بجسمكم إنه هو بالطريق الصح ليوصل اللي بدكم إياه. بدكم تتخيلوها زي كيف قطار، أنتوا رايحين لمكان معين، القطار وقف بالنص، أنا بنزل ولا رايحة بدي أروح على المنطقة اللي أنا بدي أوصلها؟ إذا بدي أوصل للمنطقة اللي أنا بدي أروح لها ووقفت لما القطار وقف على هذه الستوب المعينة، معناته ما راح أوصل اللي بدي إياه. just trust the process. لو شو ما كان صعب، لو شو ما كان
مزعج لو شو ما كان عكس توقعاتكم. نزول الوزن مش سهل وبده صبر كتير وبده استمرارية. so please just keep going. الباترن الثالث اللي بدكم تشوفوا إذا أنتم من هذول الأشخاص ولا لا، إنه بثبت وزني، ما بنزل أولها، بعدين بنزل، بعدين برجع بثبت، بعدين برجع بنزل. هذا برضه من الباترنز اللي كتير بنشوفها من الناس، وهذا الإشي مش معناته غلط. هيك إحنا جسمنا ربنا خلقنا بهذه الطريقة we should accept it the way it is، بس نفس الوقت حيوصلك للشيء اللي بدك إياه. فإذا أنتوا أي واحد من هدول الباترنز بنزل وزنكم، برجع بطلع، برجع بثبت، ولا بنزل مرة واحدة، ولا عامل زي السلم، ولا بثبت بعدين بنزل مرة واحدة بعدين برجع بثبت، لأنه كل جسم قديش أنا بشوف ناس ألفات من الأشخاص كل واحد جسمه غير عن الثاني، فما تحطوا فيه نوع معين وبوكس معينة لازم يكون جسمكم تمشي عليها. Trust me رح تنزلوا وتوصلوا اللي بدكم إياه. you just have to be consistent، لازم تكونوا مستمرين. if you are consistent you are going to win. إذا أنتوا فعلا استمريتوا بالإشي اللي أنتوا بدكم إياه، ضليتوا صابرين وما حسيتوا إنه أنا كتير مستعجلة وفلكتويشن صار عندي كتير وليش بطلع وبنزل وزني كتير، هذا بارت من البروسيس كلياتنا. اللي بحكي لكم عكس هيك معناته مش صادق وما عم بحكي لكم بالضبط الإشي العلمي والطبيعي اللي بيصير معاكم. في بدكم تضلكم مستمرين للإشي اللي أنتوا بدكم إياه. خذوا البيكتشر الكبيرة، اتفرجوا على البروجرس تبعكم الشهري وليس اليومي أو الأسبوعي. بليز ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل، اعملوا كومنتس، اعملوا لايكس اللي بدكم إياها. تابعوني بالفيديو الجاي. سلام.